انا مابقيتش باغي فلوس، انا باغي لوحه التصاور انا. فلوس الله يسترك، انت غير شد هاد الفلوس هادو، وديك الساعة من بعد مني غيكونوا عندي انا غنعيط لك بلا ما تبقى تعيط لي. لا، غنعيط لك انا. امتى توجدي لي افضل؟ ملي غادي يكونوا عندي غنعيط لك انا، راه غير خديتهم من راجلي، راه ما قلتش ليه حتى غنهزهم. واخا ماشي مشكل، غنعطيك واحد 3 ايام ان شاء الله نلقى فلوس موجودين، صافي. تزوجات؟ وتزوجات وعرفت فين كتسكن، جابوا لي فين كتسكن، جابوا لي راجلها، جابوا لي كلشي، ومشيت تلقيت لها البارح. دخلنا. oui، تلقيت لها حدا باب العمارة ديالها، وعندي شي تصاور بغيت نهددها بهم دابا، بغيت نتلاقى معاها ونجبد لها الموضوع. والحاجة اختي. ويلي، مالكي؟ اختي اميمه، والله الا كنت ساهيه اختي، عقلي ما عرفت فين مشى ليا. مالكي اختي؟ غابر لك الباطوات ولا شنو؟ ناخذ هادشي نديري داكشي اللي بغيتي، انا عارفه لك انا نعطي فلوس. لا، شي كامل هاد المرة. منير. اه. لا، لقيتو غير طايح هنايا وبقيت كنشوف. الشريف، انا راه حطيت البسطام ديالي لداخل ومتاكد على انني حطيته لداخل، ما بقاتش قادك الفلوس اللي كدي، وليتي بغات دير carte guichet. ريح الصراحه، انا بعدا كتعجبني هاد الاكلة اللي سويت خدمتي، الله يعطيك الصحه. السلام عليكم. عليكم السلام. كي دايرة؟ لاباس الحمد لله، على السلامه. الله يسلمك، كي داز نهارك؟ مزيان؟ والله الا منح، بخير على خير. والحمد لله. شنو داير لنا؟ نقص الصراحه، درنا غير شي حاجة خفيفة اليوم، راك عارف، درنا غير الحوت والشليض ودرنا، وانت راك عارف اللي كاين وصافي. خالتي عزيز على داكشي، قالت لي تعال العشية ونديرو شي طويجي. واخا لالا، ما فيها بس، مال الحوت والشلايض؟ ماشي راجل؟ لا راجل، بس انا عارفك ما عندكش مع داكشي، عز عليك التغماس. واه لا بالعكس، علاش؟ ودابا كعارفه الصهد شويه، الانسان ينقص شوية من التغماس. واخا، حيت باقي ما عارفاش، يلاه تزوجت بك جديده، باقي ما عارفه والو، دابا يلاه غنبدا غادا معاك étape étape. ايوا راكي باقا ما عارفه والو، نتمنى انك تزربي وتعرفي دغيا. ايوا ان شاء الله، بشوية بشويه، حتى حاجة ما كتجي بالزربه. ايوا. ايوا. كاين شي ولا والو؟ والو هاد الساعه، راني قلت لك. صيفط لي message قبيله. وبغينا نخرجوا ساعة انت والو، زعما مسوق ليا، كتقول لا حقا نخرجوا السبت والحد، حنا ما عليناش الله حتى حنا نخرجوا نتفرجوا في السهره. اها، داكشي علاش مسحتيه. ايوا حتى انا عارف غتنكد عليا، تقولي لا ما نخرجوش، خلينا غير في الدار حسن. واه، بحال علمك الله، عرفتي علاش؟ حتى دوك السهرات انا ما شنو فيها؟ ما داخلين ليا من هنا، ما خارجين ليا من هنا. ايوا نتفرجوا في ولد الحوات وجايبين الساتي، عرفتي اليوم زعما السهرة واعرة. داكشي علاش دايرة الحوت، فكرتي ولد الحوات. واش غادي نديرو؟ راه خالتي الصراحة اللي تشهاتو اليوم ودرنا. غنلقى هاد المرة نقولها ليه يكلاشيك انت في شي اغنيه. واخا سيدي، وانا اللي خطك عليه الصراحه، انا بعدا كتعجبني ملي كتكون ضاحك في وجهك، هي الدنيا وما فيها. واه حتى انت انسان الله عمرها دار، كتعاملي معايا غير في الخير، علاش اللي ما نضحكش في وجهك؟ ايوا بارك الله فيك، الهلا يخطك عليا، يا ربي سهل عليك وتعطيك اللي تمنيتي في خاطرك. يا ربي امين. حط لنا ما ناكلو، انا نمشي نبدل حوايجي ونتسناك. واخا. يلا. يا ربي يا ربي تخليه يطول ليا في عمرو يا ربي. الصراحة اي وحده تتمنى حمدك يا ربي، واش كتكون عطيتيني ربي هذا الراجل. صيد الله يستر، شوفي هاد السنة ديال الصغار. وحتى انت يا ماما، بيني وبينك ما كتسمعيش الهضره. والله الا فمي كيضرني دابا. وفين ما كنت مشمطنطنه، انا غادا لل marché، انا غادا نمشي للسوق، انا غادا للحمام، ما كتبغيش تجلسي ولا تعطي الراحة لراسك. والله الا بغيت غنسافر يا اختي، عييت والله العظيم لا عييت. عرفتي شحال هاد العام باقي كاع ما خرجت، ما درجت. ايوا دابا جيتيني يا اختي على القناة ديالي، قولي لي فين بغيتي نمشي، حتى انا باغا نسافر. عرفتي فين باغا نمشي انا؟ فين؟ باغا نمشي اختي على الشام. عرفتي جيتيني يا ماما على قلبي، هي هذيك باش ندوز واحد 3 ايام في مارتيل، واحد يومين في والفنيدق. ونرجعوا بحال. تطوان. صافي. اه. قولي لي. طنجه. وخصك تهضري بعدا مع خويا باش يعطينا شي حاجة ديال الفلوس. ايوا صافي، جي نقولوا عليه، مالو ما غاديش يعطينا زعما؟ ما كاينش شحال تصحاب راسك غادي تكفينا، تصحاب راسك تكفينا 1500 درهم؟ راه ويلي. خاصنا على الاقل على 10000 درهم. 1500، دابا 1500 ولات حاجة وشان، غادي تخرجك حتى من كازا. ايوا هكاك، هي اللي قلتيها لي، عطينا واحد 10000 درهم ماشي انا وياك ندوزو واحد السيمانة تكون هي هذيك. حتى عطانا 5000 درهم، ما تقوليها لحد، 5000 درهم كافيه انا وياك، ما لناش غنديرها. لا اختي، انا كاين ما اللي عطانا حتى 100 درهم، ما لنا فين غنمشي؟ انا كنبغي ندير les stories، كنبغي ندير السناب، كيخصني نكون جلست في بلاصة مزيانه وفين نمشي نتقدم من تما الحوايج وكلشي. ياك غتبغي تصوري، عطا الله البلايص، عرفتي المغرب راه انا من الزينات، وفين ما مشيتي تصوري. قولي لي تعطيني داك الايفون اللي خديتي نديه معايا نتصور بيه. ايوا هاتي وقتي داك سميتو الايفون ديالي، راه ما نعطيه لحد، راه باقي جديد وعزيز عليا. شوفي. ياك. نقول لك بعدي مني، نعطيك هذا القديم واخا. اما جديد لا. هذاك شنو ندير بيه؟ هذاك شنو بغا نجاوب كيبقى يتعكس. ايوا صافي انا اللي غنصورك، ولكن ما تشديش بيدك، كوني هانيه. وصافي ماما، عرفتي دابا تشهيت غير شي طاجين تنوضي توجديه لينا نتعشاو بيه. رانا راد بلا ما تقولي، واش كتوحمي عليا ولا مالك؟ الله يخطك عليا ويطول ليا في عمرك، يا احسن ام في هاد الدنيا هادي كاملة. الله الله يا اختي على الصباغه، واش الخيال هادي ولا لا السيكو؟ لا والله ما كنصبرك ولا شي حاجة. ضحكتيني. صافي انا لا غنوض نشوف واش طاب ولا لا. يلا الله يخطك عليا. فهم الزهرة. خالتي. غادا. غادا نسخر ونجي. صافي واخا ماشي مشكل. خاصك شي حاجة نجيبها لك معايا؟ اش غادي تجيبي لي؟ جيبي لي هاد دابا غنصبن كما صبنت. وخالتي وشتي نهار كامل وانتي تصبني. واش غندير؟ واش غندير؟ الحوايج تعرموا عليا والله، راه كل نهار كنحط الحوايج. ماشي عرفتي مشكل ما عندي ما خالتي. ندير. واخا انا غادي نمشي نتسخر ونجيب لك معايا. صافي جيبي لي، الله يرضي عليك. وما يبقى فين هي في البيت؟ اياه في البيت. بغيتيها؟ لا لا ما بغيتها ما والو، انا غنمشي نتسخر ونجي. صافي واخا يلا. سير الله يرضي عليك بنيتي. قهرنا هاد الصابون والله الا قهرنا، كل نهار كل نهار الله يستر، حنا ما عرفتش شنو عندنا. فهمتي؟ وفين؟ لاباس عليك؟ مناش خايفة؟ لاباس الحمد لله. لا لا ما بقيتش جريه في ايدي. واحد طلق مني بعدا، طلق مني. فهمت كي درتي هادشي بعدا؟ كيفاش كي درت ليها؟ وشوفي انت زعما كنهربتي كتحرر راسك، ما غاديش نجبدك انا. شوف الله يرحمك الوالدين، انا راني مزوجه، بعد مني، طلق مني اخويا، غادي يشوفك شي واحد غنسق وجاب ديال المشاكل. كيفاش غيشوفني؟ انت العالم كامل كنعرفني معاك، حتى دابا عاد وليتي كتخافي. شوف يا يونس الله يرحمك الوالدين، تلاقينا خوت تفارقنا خوت، انا شفت حياتي وانت شوف حياتك، الله يكمل حنا عليك. تلاقينا خوت ولكن باقي كاع ما تفارقنا خوت. كيفاش ما تفارقناش خوت؟ ما تفارقناش خوت، انت شديتي حداتي راسك هربتي زدتي، كتحبني ما نجبدكش. شوف ترى يونس هذا اش كتخربقي؟ الله يرحمك الوالدين، صافي كل واحد الله يسهل عليه، انا شفت حياتي، انت ما باغيش تتزوج حمو عاونه معاك، ما درتي معايا حتى شي حل، صافي الله يعاون الله يعاون. نوضي تزوجي، تهربي زعما انت تمريك هادشي اللي قالك دماغك. يونس راني هضرت معاك، غيشوفنا شي واحد غتخلق لي شي مشكل مع راجلي. شوف كي غتخلق المشكل مع راجلك، ماشي هاد المرة اللي غتلقيني انا في دار راجلك. لا حول ولا قوة الا بالله. علاش اخويا؟ اشنو بيني وبينك؟ صافي سالينا، كنا وكنتو. ما كنا ما كنتو، حنا كنا ومازال غنرجعو. انت غير هربتي كتحبي راسك مريقله، دوزتي معايا الوقت، دوزتي بيا الوقت، بان لك واحد عنده شوية الفلوس مشيتي قلبتي عليا ومشيتي. شوفي حتى دابا باقي الحال، تعطيني النمرة وغنديرو انا وياك قهوة وغنتلاقاو وغندويو مزيان. شي انا راه عمرني ما نتفاك معاك، تبعدني منك غير الموت. ويلي على نديرو قهوة، واش انت حماقيتي؟ راني قلت لك راني مزوجه، راه كاينه مع بعضياتنا، راه ما ننساش هادشي، ولكن صافي الله يعاونك والله يسهل عليك. الله يسهل على الجميع. شوف انا نقول لك جوج كلمات، يا غديري معايا قهوة يا غنديرها مع راجلك، وغنجبد لي كاع دوك التصاور اللي كنا فيهم انا وياك، دوك اللقطات الحميمية والتصاور الحميمية، غنوريهم لراجلك بعينيه ومريح معايا في القهوة، وغنخرج لك انا على حياتك كاملة، وديك الساعة سير تشوفي اش غديري. انا تصاور؟ واش انت كتحماق ولا مالك؟ واش انت تسطيتي؟ كنت كنتصور معاك تصاور عاديين، واش انت بغيتي تخرجي العقل ولا شنو؟ زيدون شوف الا راجلي عطية الثقة راه ما يصلحش ليك. كيفاش ما يليقش ليا؟ انا كلشي كيليق ليا، وزيدون دوك التصاور غا ب Photoshop غادي نقادهم، غنخليك غنقدم كيما بغيت، غنتمتع فيهم. وغنزيدك واحد النقطة، ما غاديش نعطيهم لراجلك، غنلوحهم في فيسبوك في اليوتيوب في كلشي، غنشوهك مع عائلتك ومع خوتك. شنو درت لك اخويا؟ شنو درت لك؟ لا ما درت لك حتى شي حاجة، انا تعاملت معاك مزيان شحال هادي، اما دابا الله يسهل شفت على حياتي. شفتي حياتك هو هكا قايدين النملة باش تشوفوا حياتنا حنا بجوج اش غنديروا فيها، حيت باقي شي حسابات بيني وبينك خصنا نصفيهم. انت شوف وشدي انت الله يسهل. وشدي كتبي النمرة. عندك تغلطيفات، انا عارف الدار هنا، تغلطيفات نطلع لك حتى لدارك. عافاك بلا ما تخلق ليا شي مشكل، انا ما درت لك حتى شي حاجة. سمعي، واحد يومين بحال هكاك غادي نعيط لك، غنتلاقاو انا وياك، غنشربوا قهوة ولا نمشيو انا وياك للجرده فين كنا كنريحوا، وغندويو انا وياك، خصنا ضروري نفاليو انا وياك هادشي. صافي صافي الله يعاونك. الله يعاونك. كتحب راسها مريقله، ترى يونس هذا، والله ما نتفاك معاك تنخرج لك على حياتك. فاطمة الزهراء والحاجة اختي ويلي مالكي؟ اختي اميمة والله الا كنت زاهيه اختي، عقلي ما عاد فين مشى ليا. غير سمحي مالكي لي. اختي؟ غابر لك الباطوات ولا شنو؟ لا لا ما كاين حتى شي حاجة، انت راك عارفه راه كنمشغوله شوية وراسي اختي الله يخليا مع تمالي الايامات. ايوا كون كانوا عندك الدراري نقولوا عليها تالفه، ولا عندك شي مشكل مع الراجل ولا مع العجوزة، عايشه معنا اختي بخير، الكاس هو الاخر، لا رشقات لك الزين ما رشقاتش الكاس خليها هكاك محطوط. ياك اختي دابا كتحاسبي معايا؟ ما كنتحاسب معاك ما والو، واش كديره ديك السهيه ما عرفتش مالكي. لا راه غير سهيت شوية وصافي، انت راه عارفه الصراحة ما كرهتش نخرجوا شوية، عرفتي راه قنطت في الدار. اختي بازلك اللي جاكتك على الخريج. انا بعدا اللي ضربني كنبغي نجلس غير في الدار، ما كنحمل لا نخرج لا حتى شي حاجة. لا اختي، انا بغيت نسافر لشي بلاصة، ما نبقاش انا جالسة غير في الدار. بغيت اختي ما كرهتش اختي نبقاش نمشي لشي بلاصة اللي اختي تكون بعيدة على كازا. ايوا اختي قولها لراجلك راه خدام وراه كياخذ 22000 درهم في الشهر، يديك يخرجك ويساريك. ايوا ان شاء الله اختي، على قول الله اكبر، ان شاء الله يا ربي. هذاك الشيء اللي نتمنى انا، بغينا اختي نخرجوا نفوجوا شوية. لا لا، انت يا بنتي ليا ما هي شي ما كتوحمي ولا شي حاجة. لا لا، ما كاين حتى شي حاجة اختي، الا كانت شي حاجة ما غاديش نخزنها لك. وما نعرفتش جالسة تما كدوري في هذيك العينين، ما بقيت عارفه شنو كاين تما تحت راسك. صافي اختي، واش انا نكذب عليك؟ واش كاين شي واحد كيكذب على اللوسه؟ اح، نتوما العيالات ديال الاخ اللي ما كتصرفش لكم هي العجوزة واللوسه، كنبقاو واقفين لكم سبحان الله هنايا. لا لا اختي، بالعكس، انا ربي عطاني الناس الله يعمرها دار عايشه معاهم بخير، علاش اختي غتقلق عليك ولا تقلقوا عليا؟ ايوا ما نعرف لك اختي، راه تيقول لك دوز على الواد الهرهوري ولا دوز على السكوتي. على دابا سكوتي زعما؟ ايوا راه تنشوفك جالسة ساكته وشاده القنت، ما كنعرف شنو كاين تما تحت راسك. هو صافي غير حيت باقا جديدة عليكم هذاك الشيء علاش. وما تجيب لي واحد كاس ديال الماء، شحفتيني تسحب ليا غا مالكي. دابا انت جاية مالنا باش تقولي لي نوض جيبي كاس الماء؟ ايوا لا بغيتي ولا كنت بصح لوستك وعزيزه عليك كيف كتقولي. واخا لا، كلامك هو الكبير. دابا نجيب لك كويس ونجيب لك شي كويس ديال العصير. ايوا الله يرضي عليك، جيب لي العصير، اتي منعوا لي الطبيب حيت فيه فقر الدم. ايوا غتقول لي باقي ما قلتي لي والو اخويا. لقيتني كنفكر كيفاش غادي ندير ليها. دابا تلاقيت مع فاتي، عقلت على فاتي اللي كانت معايا؟ واش اللي كانت معاك؟ كانت معايا شحال هادي يا صاحبي. قال شي تزوجاش اصاحبي. وتزوجات وعرفت فين كتسكن، جابوا لي فين كتسكن، جابوا لي راجلها، جابوا لي كلشي. ومشيت لقيت لها البارح. دخلنا لك والله. oui، تلقيت لها حدا باب العمارة ديالها، وعندي شي تصاور بغيت نهددها بهم. دابا بغيت نتلاقى معاها ونجبد لها الموضوع، نحيد لها مرة مرة، نحيد لها شي حاجة زعما غنلوح، حنا راه ما غنلوح حتى شي حاجه، انا باغي منها الفلوس. لكن هادشي هذا راه فيه الحبس اصاحبي. الله يعطينا معاهم الحبس. راه التشهير وابتزاز راه اسمعني. كمل. والله شي غتدبر عليها يونس. وحتى انا اصلا ما غادي نلوح حتى شي حاجه، انا راه غادي نهددها معايا خوافه صاحبي ومعايا مجوجه، تخاف تطلق غتعطينيها بالضحك وباللعب. وراجل انت كتعرفو؟ ما كنعرفوش، عاودوا لي عليه، قال لك هو ظريف وما عرفتش. انا المهم انا ما نتلاقى مع راجل ما عملت حتى شي حاجة، انا عارف قدرت لها الكانه راه صاحبي، انا باغي ندبر على راسي، راه ما عندي حتى ريال صاحبي، الا عطيتني 500 درهم في السيمانة ولا 1000 درهم ما عطى لي حد. إيه، بيني وبينك خويا يونس، 500 درهم 1000 درهم في السيمانة راه مزيانه اخويا. اي عندك شي ولا مدبر علاش ولا غادي للحبس. وانور صاحبي، حتى بحال ما كتعرفنيش، حتى انا راه لعبه ثقيلة صاحبي، حتى شو دانا شي بوليس دانا شي حبس، هي كتخاف صاحبي، انا طايح لها نقطة الضعف ديالها، انا كنعرفها مزيان هذيك، واش فهمتي؟ يعني انا عمرها توقع شي حاجة، انا ناخذ من الناس فلوس ديما بالضحك وباللعب، كلمة جوج نهددها تهديده جوج، راه ماشي البارح بدات كتلاعب ليا صاحبي. وانت انا راه عارفك ناضي، عارفك ما غطيش. هيا شوف، دخل على هاد l'affaire، هيا حدي راسك وعرف فين تحط رجليك، وما تبقاش تتلاقى معاه تدوي معاه. انا راه بعدا راه خوك راه هاني، راه بيني وبينك، ولكن واحد اخر مش عاود لي والو. حتى مسطي انا غادي نعاود بنادم، انا راه كنتيق فيك حتى حيت حتى صحيبي وخويا وفي كلشي. دابا وزيدون. اسمعني. نعم. قضي الغرض، دبر على راسك كل شوية وجمع الكل. هذاك الشيء اللي كاين. انا اصلا مرة مرة غنبدا نقول هذيك الكلمة تاع غادي نلوح التصاور، غنفعل، غندير لك راجلك، غادي نوري راجلك، واش بغيت تعطينا مصاريف اصاحبي؟ راني ما عنديش، انا ما عندي حتى ريال. اش بيني غادي ندير؟ وبينك شي بينا شي ميخ هاد الراجل هذا مخلياك اصاحبي مجوج ليا بميخي سره، بيني وبينك سره. وانت انا اش كندير هادشي؟ راه عض. صافي. شوف انا راه معاك. ونوض يلاه نمشيو يلا. نشربوا واش قهوة بعدا، اما غدا ولا بعد غدا ان شاء الله نولي نخلص عليكم الفلوس. ناري يا اخي دبروا عليها. الوالدة. اخويا فين غادي هربان؟ ايوا الخدمة الوالدة راكي عارفه. وتسنى ولا كنقول يا ربي مشى نجلس واحد شوية نهضر معاه. نعم. تاع زربان زربان زربان. والوالدة الله يهديك، والله كل وانا جالس معاك، ياك مشيت للخدمة ورجعت تغدينا وجلسنا. ايوا. واخا شحال كتجلس معايا؟ ربع ساعة ما كاملاش. واخا لاله امري. شوف اسيدي، راه غنخرج انا واختك دابا الصيف هذا. والله الا عينا وتقهرنا. ضروري بنادم يخرج. نخرجوا نبدلوا شوية الجو ونتسارى وندوروا. ايوا صبروا عليا واحد شوية، ما بقى ليا والو، بقات ليا واحد السيمانة ال congé ونخرجوا كاملين. صيمان اختي الا مشات حتى في هاد شهر 8 راه ما كتحلاش لينا الخروج. شوفي السيمانة حتى 10 ايام ان شاء الله نخرجوا. قبل ما يفوت شهر 8. والمهم يدير الله خير. صافي. ها، فين باغيين تمشيو بعدا؟ بغينا نمشيو للشمال. ايوا مزيان حتى الشمال مزيان، واخا كيكون عامر دابا الوالد. وراه تما عجبنا هادشي اللي قالت لي سميتو بنتي. ياك لاله، ولا دابا بنتك اللي كتقول تصيفطك ليا انا؟ ها؟ ضحكتيني، واش غندير؟ اقول لي بعدا الا ما بغيتيش تمشي معانا اييه. وانت ومراتك تعطينا الفلوس. مرحبا الولد، انا باغي نمشي معاكم، ولكن الا كنتو باغيين نتوما ضروري تمشيو قبل ولا شي حاجة نعطيكم شحال بغيتي. ايوا حتى وجهك. وغا قولي لي شحال غيكفيكم. انا عطينيها 5000 درهم. انت بغيتي غا غا 5000 درهم؟ 5000. وهي؟ وهي عطاها شي 1000 درهم ولا. ياك؟ اه. ما فراسكش الوالدة 5000 درهم راه هي باش كنت ناويين نخرجوا كاملين ونديروا المازوت ونديروا ال vidange. على المازوت وال vidange والله ما تقدنا ولدي، ويلي انا غادي نتسالى ولا غادي نتقشفوا. وراه كاينين شي ناس ديك 5000 درهم كيخلصوا بها الطريطه ديال الدار والطريطه ديال الطوموبيل. واخويا راه بغيت نخرج وندور، واش ندير صبعي في ودني ونبدا نغوت؟ راه باغا نخرج. واخا لالا، ما يكون غير الخير، في العشية فاش نجيو نتفاهموا، بغيتو تسناو اهلا وسهلا، ما بغيتوش على اللي طلبتي خمسة انا نعطيك 7000 درهم، فاهمين؟ صافي. ولكن ما نعطيها هي حتى ريال. لا. غادي صافي. تبارطاجيوها بجوج. بارطاجيوها. يلا الوالده. الله يرضي عليك. الله يعاونك، باقا شي حاجة اخرى؟ لا صافي، بارك. الله يعاونك. ويلي. الله يا ربي، الله ما عرفت كي غادي ندير يا سيدي يا ربي. عرفتي الا ما عطيتوش فلوس غيدير لي حاله ويتاق مفرتك لي الشمل وانا ما دايرة حتى شي حاجة. يا مامتي، عمرني ما هزيت لي فلوس، اول مرة غادي نديرها. يا سيدي يا ربي تسمح لي، ما عرفت ندير فين هي، ندير بسطامو فين، ما عرفت فين هو. الله يا ربي، الله يا مامتي، يا ربي يا ربي. يا مامتي يا ربي تسمح لي وتفكرني يا سيدي. أميمة. اختي فاطمة الزهراء. اش كديري؟ شي جالسة غير بوحدك؟ ها جالسة بغيت نكوموندي شي حوايج، راكي عارفه انا وجدت دابا للسفر، بغيت واحد الباكيني خدامه كنشوف. هاي هاي، شتك غادا اختي مسافرة بلا بيا. ايوا غادي نمشي انا وماما ومن بعد تبعنا انتيا وراجلك اختي. اختي وليتو كتصاوروا مع بعضياتكم، اما انا من دي خبر ما جايبه خبار. لا لا، ماشي هكاك، غير ماما بغات تمشي للشمال وبغينا نمشيو، راه هضرات مع منيرة قالتها لي. اختي منير ما قال لي حتى شي حاجة ولا كيخزن عليا؟ ياك؟ لا لا، غادي يكون دابا مبرط مع الخدمة وداكشي، دابا يقولها لك، واصلا راكي غادي تبعينا انتيا وياه. وياه ان شاء الله يا ربي، انا عارفه ما غيخلينيش نمشي معاكم، انت راك عارفه خاص لي طيب لي وخاص لي يوجد لي شحال من حاجة. ايوا ضروري، انت عارفه كيجي من الخدمة عيان، كيخصو يلقى الماكلة ديالو واجدة، الدوش واجد، كلشي راكي عارفه منير، ولكن موراها غير بشي 4 ايام ولا سيمانه كاع كثرتو غادي تبعوني ان شاء الله. ان شاء الله اختي، ان شاء الله، الله يديكم على خير ان شاء الله. امين امين. قولي لي، منير خرج؟ لا، خرج قبيلة، علاش؟ لا، حيت ما شفتوش في الدار، داكشي علاش نسحبو جالس مع خالتي في البيت. لا لا، ماما متكيه ضرها راسها، هو راه مشى خرج. ايوا مزيان. علاش، ياك ما بغيتي شي حاجة؟ لا، سولت عليه حيت ما ولفش يقول لي انا غادي خارج، ما قال لي حتى شي حاجة. لا لا، مشى خرج، ياك وصلنا لي شي صاحب ولا شي حاجة ديال الخدمة ومشى، دابا تشوفيه جاي. ايوا صافي اختي، مزيان مزيان، حتى انا غادي نخرج نتسخر غير هنايا ونرجع. عندك يجي عاوتاني ما يلقاكش، غادي يبقى يخاصم، دبر راسك. دغيا غادي، ما غاديش نتعطل، بغيت ناخذ شي حاجة اختي باردة، شريت شي glace. glace ولا عرفتي شنو، سيري عند الزهير خدي شي عصير ديال الموك، كيصيب الصراحة عصير واعر. ايوا صافي، انا غادي نمشي ونشوف، خاصك شي حاجة نجيبها لك؟ لا لا اختي، ما بغيت حتى شي حاجه، نكمل غير هادشي ونوض حتى انا نتكا شوية، حتى انا ضرني راسي. واخا لالا، انت باغا امتى تخرجي؟ باينة باغا امتى تسافري. السفر باغا نسافر، ولكن نخرج هنايا ما غاديش نخرج. يا ودي فين غتخرجي هنا؟ حاضنة التبركيك والصداع. وياه، هو الحظيه والدنيا عامرة، يمكن ما يدار وحق الله. وياه، يلا خليني نلبس حوايجي باش نخرج. يلا. صافي؟ سيري اختي. يلا. يلا، الله يعاونك. ربي دير لي الشتاول ديال الخير، ما نبقيش انا قادرة على هاد المشاكل كاملين، يخلق لي شي مشكل وغادي نولي انا ومنير في الصداع والمشاكل. الله يا رب الله. السلام عليكم. راكم فين؟ بخير، لاباس عليك؟ الحمد لله. الحمد لله. شي امانه. هيا راه جبتها لك. ولكن انت كتسكني هنا، جابك من هنا؟ دابا من حنا، علاش كتسول نتايا؟ دابا طلبتي لي الفلوس انا جبتهم لك، بلا ما تخلق لي المشاكل، الله يرحم لك الوالدين. يعني نتوما العيالات ما فيكم ثقة، زعما ضربتي الدورة كاملة باش ما يعيقوش بك الجيران. شوف يا يونس. لفعه. شوف يا يونس، انا ما قالتش قلت لك على الصداع، الله يرحمك الوالد، بلا ما تبقى تعيط ليا. انت ها انت 7000 ريال اللي لقيتها لك انا جبتها لك، ما تبقاش تعيط ليا. 7000؟ باش كتضحك عليا وكتضحك على راسك ولا بغيتي تضحك علينا حنا بجوج؟ انا قلت لك 1000 ودوم تجيب لي 7000، شي 7000 راه ما كاين حتى بيره. واش كتضحك عليا ولا ما؟ انا قلت لك 1000 تجيب لي 1000، sinon غادي نعطيك تصاور راجلك. كيفاش 1000 درهم يا يونس؟ انا راني ما خداماش، واش بنت لك انا خدامه وما عطيتكش؟ انا راه ما خداماش، سير قلب على راسك حتى انت وخدم وجيب فلوس بدراعك. ما يخدمها الحمار، علاش بغيتيني انا نخدم ضرب شمال؟ وزيد ولا راجلك راه عنده، راجلك يعطي، عرف هو يتزوج صافي. ودبري راسك الا بغيتي الشو انا موجود، راه ما كنخاف من حتى شي حد. انا راه اللوحم اللي كاين في الفيسبوك اللوحم، وبالاخص حق ما قلتش لك راه قديتهم. وتصايب تصايب واعر تقولي انت تماما. ويونس واش راجلك كيخدم على قبلك؟ راه مزوج بيا انا، ما مزوجش بك انت. الله يسهل عليك يا يونس، سير قلب على راسك وعطيني شبر الثقة. وهذوك التصاور زيدو راه ما فيهم حتى شي حاجة، الا الا بغيتي دير فيهم شي حاجة انت الله اعلم. وصيفتهم ولا طلعتها مشات عندك 350 درهم، سير دا سيري كولي بها، سيري راه توكلك تشوي راجلك، باينة فيكم كنت جيعان. انا مابقيتش باغي فلوس، انا باغي لوحة التصاور انا. شوف يا يونس الله يسترك، ها انت غير شد هاد الفلوس هادو، وديك الساعة من بعد مني غيكونوا عندي انا غنعيط لك بلا ما تبقى تعيط لي. لا غنعيط لك انا، امتى توجدي لي 1000 درهم؟ مني غادي يكونوا عندي يا يونس غنعيط لك انا، راه غير خديتهم من راجلي، راه ما قلتش ليه حتى غنهزهم. واخا ماشي مشكل، غنعطيك واحد 3 ايام ان شاء الله نلقى الفلوس موجودين صافي. يونس بلا ما تعيط ليا، انا غادي نعيط لك نهار غيوجدوا غادي نعيط لك، بلا ما تبقى تخلق ليا في المشاكل، الله يرحم لك الوالدين. ولا ما عيطتيش غتبقاي تصاورك عند راجلك. لا حول ولا قوة الا بالله، الله يعاونك يا يونس. سير عاوتاني، سير ضربي الدورة، سير وجهك وجه التماره، لفها عقرب ساكن هنا وتجي من هنا. هذيك العيالات هاد واو صدمة بحال هكا. فاطمة الزهراء تمالك؟ عرفتي راسي عطاني الصداع، كنحس بيه غيتفركع عليا. وهاد الايام كلها وانا كنشوفك معيانه كتخمي مريضه مدقدقه، انت مالك؟ ما بقيتي تجلسي معانا، ما بقيتي تجمعي معانا، ما بقيتي تشربي معانا تا كاس ديال اتاي، انت مالك اختي؟ لا لا خالتي راه ما كاين حتى شي حاجة، غير كوني هانيه، غير ضرني راسي شوية وصافي. واش كتوحمي ولا شنو؟ بعدا على الاقل قولي لي نطيب لك شي حاجة ما تشهيتيها. لا لا خالتي ما كنتوحم حتى شي حاجة، كنت نتوحم راه نقولها لك، حتى امي ما قالتها ليا. واختي هادشي راه ديال الوحم، تقول لي محمات بحال هكا. لا لا خالتي ما كاين حتى شي حاجة، الا كانت شي حاجة راه كما قلت لك غادي نقول لك كلشي، انا حتى واختي حاجة ما راه غنخزن عليك. راه ما عجبانيش اختي، راك ما عجبانيش، ما بقيتيش جلسي معانا. فين هي ديك فاطمة الزهراء؟ نهار كامل حنا نضحكوا، نهار كامل حنا نقجموا، نهار كامل حنا نتحتوا. اويلي ها واش غادي ندير اخي؟ مالك واش مريضه بنتي نديك للسبيطار؟ لا لا باقي انا راك عارفاني مع شي الاطباء ما كنحملش نمشي عند شي طبيب. إيه هما شوفي اميمة كاع النهار هي مخشيه في ديك الكوزينة، واش ما كتجلسش وا اميمة؟ شوتي ديك الله تما كاع النهار في ديك الكوزينة ولا نهار مرتاح شوية. كامل يا اختي وهي تغسل في الماعن، نهار كامل وهي تحك في الحيوطه، وما كتريحش هذيك الدريعه كتغل بحال ديك البخوشه. ايوا خلي داك الشيء غدي حداك حتى غديها من دارك. اختي زيدي جلسي معنا شوية. لا واخا خالتي انا نغسل عليا وجهي ونجي نجلس معاك شوية. يلاه بالي زيدي نشوفوا واش، يلا سيري خالتي بدلي لي حوايج، يلا سيري. واخا خالتي واخا. الله يا ربي دير لي شي جو تاع الخير، احياني ما عارفين حتى شي حاجة من ربي اللي عالم بيا، انا اللي هاد الزركيه في قلبي غندير شي تاويل وصافي. خويا غبرتي والله تغبرتي، وانت معايا في الدار وقليل فين كنشوفك. وانت اللي ما نعرف مالك وليتي غادخل لذاك البيت وسد عليك، ما كتخرجي حتى كنخرج انا نمشي في حالي. ياك كنبان لك فاش كنكون داخله للبيت، فاش كنكون واقفة في الكوزينة ونصايب لك في الشهيوات وجي تلقى داك الشهيوات كاع ما كنبان لك هذيك الساعة. انا كنكون في الخدمة ما كنشوف والو، ولكن كتعاود لي فاطمة الزهراء كتقول لي راه اميمة اللي صايبات، راه اميمة اللي دارت. ايوا هكاك. قول لي يا خويا بغيت نهضر معاك. قولي يا لاله مالك؟ صاحبتي نوره. مالها صاحبتك نوره؟ بغيتك تشوف ليها عافاك شي خدمة، راك عارف الوليدة مسكينه ديالها مريضه وباها مسكين مات الله يرحمه، راك عارف هي اللي خصها دابا تهز المسؤولية ديال دارهم. واش غادي نقول لك، المسؤولية صعيبة والله يدير لها شي تاويل ديال الخير، ولكن راكي عارفه باش تشوف لها خدمة راه انا ما كنعرفهاش، ما كنعرف عليها والو، ونخاف انني نديها لعند شي حد وتحشمني. اش غادي نقول لك اخويا، نورا راه على ضمانتي، انا كون ما كانتش مرزنه وبعقلها وعارفاها ما غدير لك لا صداع لا تحشمك مع ناس ما حتى شي حاجة، انا ما غاديش نجي نهضر معاك في هذا الموضوع هذا. وميمه نقول لك اختي واحد القضية خصك ديريها في بالك، شتي هاد الوقت هادي ولات صعيبة وراسك وهالعار واش تضمنو، بقى غير شي واحد اخر، شتي عائلتك ما تقدرش تضمنها، ما نكذبش عليك، شتي انا مرتي اللي هي مرتي ما نضمنهاش. oui راه انا متفقه معاك في هادشي هذا، ها انت ندير انا وياك واحد الحل ثاني، يلاه انت غير شوف لي شي خدمة وهادي، ولكن زعما ما تتوصل ما حتى شي حاجة، نصيفطها هي تدفع ال CV وتقد امورها ديالها لراسها. واخا لاله انا نشوف نفكر فيها ونشوف كيفاش ونرد عليك، ماشي مشكل. اش بالك هاد الحل هذا مزيان؟ ولا جات هكا مزيان، اما باش تضمن امي ماشي واحد في هاد الوقت هذا وتديه عند شي حد وقعوا مشاكل، وبزاف ديال الدراري صحابي راه طاحوا في مشاكل بسبب هاد القضية. واحد راه جاب اختو لعند شي ناس وداك الشيء، وصدقات في الاخر، هزت دات الراجل المراة ديالو وجات خدامه غير في المحل عندهم. ايه واش غنقول لك، الصبر واش والصبر. غنقول لك اخويا، السير الوقت هذا ما بقى ما يعجب والله. اش غنقول لك، الصبر وصافي. انا نوض نجيب خويا شي كويس ديال اتاي هو هذاك. واخا لاله تبتيني انا كنتفرج في هذا الفيلم. منير. اهلا فاطمة الزهراء. لاباس عليك؟ لاباس، انت مزيان؟ الحمد لله. امورك مزيان؟ والله الا بخير، لقيتني كنتفرج في هذا الفيلم. راه فيلم زوين. وياه، هذا هو اللي كنا كنتفرجوا فيه شحال هادي، دابا داروا الجزء الثاني ديالو. ايوا لالا، انا الجزء الاول ما كملتو، تغفر لي الله كاع الذنوب، كنبقى نكمع كنبغي نعس، ولكن عارفه كنفيق بكري. غتفرج الصراحة قصة واعرة. شوفي هذا الفيلم هذا ان شاء الله باذن الله تبقاي تكمليه ليا في الصالون. علاش؟ وحيت انا كنبغي نعس باش الصباح نفيق بكري، انت راكي كتصبحي ناعسه مع راسك حتى 10. واخا سيدي ماشي مشكل اسيدي، انا ما غنتفرجش فيه، نبقى جالسة تحت السنة وياك. تحت انا وياك وتخليني بلا نعاس. ايوا ضروري، علاش شحال عندي منك؟ ضروري خاصني نتحدث معاك، ولا انت نهار كامل انت خدام خلينا نبقى في الدار. لا لا، بغيت نسولك. نعم. وجدتي لي الحويجات اللي قلت لك؟ ناري نسيت القميجه اللي ما صلحتهاش، اما راه كلشي مقاد كلشي محطوط. فاطمة الزهراء الله يهديك، فاطمة الزهراء عارفه غدا عندي réunion ومع ناس اللي هما مهمين وخصني حوايجي يكونوا هما هادوك. وصافي دابا نكون هنا، دابا غادي نصلح لك القميجه وكلشي غيكون هو هذاك. انا لا ما قادرش تصلحيها، قولي لي نديها مصبانه، نديها تصلح ولا نديها تصبن ولا حوايجي، ولكن تخليني هكا دابا وكون انا ما قلت لك والو دابا تاع الصباح. صافي سيدي كلامك هو الكبير، دابا غنهز ال complet ديالك والقميجه وغادي نصلحهم على حقهم وطريقهم. انا عارفه ما بقيتيش باغي دير المصبانه حيت داك النهار ودروا لك السروال ديال ال costume. واللهم يتوضا السروال ال costume ولا نجي وما نلقاش القميجه كاع موجودة، ودابا المشكلة غدا عندي réunion. لا لا راه تعال غدا، دابا غادي قلت لك نوض نسيكها لك وكلشي، وغادي تكون ناضي غدا تمشي هكا كدير. واخا لالا، وعلى هذا الشيء المرة الاخرى عاودتيها ال télécommande ما تلقايهاش وما تبقاوش هاد الافلام يلهوك على شغل دارك. لا لا سيدي كون هاني ما تخافش، ها اليوم نسيت وغدا ما غاديش ننسى. واخا لالا صافي انا دابا غادي نوض نصلح لك. واخا. كلتي شي حاجة ولا والو؟ لا لا هو هذاك ناضي. صافي جاي واكل من الزنقة. جاي واكل من الزنقة، عارف كيجيك الحسد والغيرة. ما سعداتك، ما تفكرش ما تجيب شي ساندويش والو. واخا لالا نجيب لك ساندويتش اللي بغيتي، خليني غير نوض ندوش دغيا. واخا يلاه نوض، انا سانا غنوض نصلح لك حوايجك. والله الا قال لك حكك لا في الزنقة وهانتي لك. صراحة خالتي البلاد عندكم زوينة وما كرهتش نشوفها ديما، منير كيشكرها. ما نعاودش لك اش من نبوش من كرموس ناري ناري كي دايرة داك الدنيا تبارك الله. لا لا تبارك الله عندكم هذيك البلاد غزاله، عرفتي كنشوفها تصاور. ماشي. شكون وليت كيصوني عليك؟ لا راه واحد البنت من عائلتنا بغات عارضه عليا، قالت لي جي مرحبا بك، دايرة واحد الحفلة، وانا الصراحة برزتني بالتعيط ما بغيتش. جاوبيها بنيتي ما فيها باس. شوفي خالتي انا ما فيا ما نمشي، انا الصراحة ما باغاش نمشي عندها، هي كل مرة كتصوني عليا وما قاداش نمشي. صافي حشومه تخليها تصوني، جاوبيها وقولي لها واش غنمشي ولا ما غنمشيش، راه حشومه على الصواب. وهي قلت لها تنشوف مع مون، قلت له يخليني ولا ما يخلينيش، هادشي قلت لها بالعاني بحال هكاك باش ما تبقاش كل مرة تبرزط فيا. وياه ما بغا نمشي حتى شي ماما فاطمة الزهراء قالت انت تعاودوا. وياه كنا نهضروا على البلاد، قالت لك ما كرهتش تمشي معانا، ولكن راه تخلي المنير ما تخليش بوحدك. لا ويلي يا ماما خلاتي معنا الباطي، حنا شحال نجلسو نجلسو يومين 3 ايام وغادي نرجعو بحالنا. ها انت شوفي هضري مع منير ديك الساعة ويكون خير. ايوا نهضر مع تليفونك تيصوني. هو كيصوني ما بغات كاع تجاوب الدريه، قالت لك كتقول لها يلاه جي عندي، قلت لها قولي لها ما غاديش نجي، قولي لها شي حاجة، انا ما تخليهاش تبقى تصوني عليها. وانا ما فهمت علاش بغيتي شكون كيصوني. دابا واحد البنت من عائلتنا عارضه عليا، قالت لي زعما جي لواحد الحفلة وداكشي دايراها، وانا الصراحة ما بغيتش. امتى عارضه عليك؟ امتى عارضه عليا غدا ان شاء الله. ايوا انت كيف والو سيري معاها. انا نجاوبها. لا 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 نجاوبها. وسيري معاها كاع هي ما مشيتش انا ماما، مشيت الناس مشيت عند عائلتي، بقى مشيت عند عائلتي. لا لا اصلا انا اختي ما مشيش، اصلا ما راشقاش ليا. وانت سيري عبد لي الجو هاد الايام، انت مالكي عام غوشه عام عرفتي شنو؟ انا لقيت لكم الحل، اري نجاوبها نقول لها اختي راه مريضه راه شدها السخانه حتى تموت وتبوليشها. وانا راه بنيتي شحال عزيز عليك الكذوب ولا شنو؟ الله يهديك بنيتي، الله يهديك من الكذوب. كذبه بيضاء ما كاينش كذبه بيضاء. من بعد نجاوبها. انا غادي نخليكم نمشي للبيت خالتي. ويلا دابا تعشاو نوضوا. غنوضوا نتعشى وجدتي؟ اللي ضاربه على كرشي باغا تاكل. انا خالتي شوفي انا ما قد ناكل حتى شي حاجة غير سيري تاكل. يا اختي ما عرفت مالك غادا وكتمصي، لا فطور مزيان لا غدا مزيان لا عشاء مزيان، وبازلك والله الا بازلك. الا بقات فيها هذيك العقرة والله ما تبقى فيها. مالا عاوتاني شنو كاين اخويا؟ ما بقاش كتجاوبني يا صاحبي، حتى راه ما عندي حتى ليا انا دابا باش غنحرك راسي باش غنشرب قهوة هي الاخر. يا قول لي ولاش كتلعب لعبه؟ انا بغيتك نطلبك واحد الطيبة الا قدرتي دير معايا. تا قول لي انا معاك، شوف انا كاع ما غنفوتش يونس، شي فاش دارت معاك هاد السوناده انا معاك، قول لي مالك. ما مالي والو، بغيت دير معايا واحد ال geste. غتدبر لي على النمرة ديال راجلها، وانا غنمشي نشري النمرة من هذوك، عرفتي دوك اللي كيبيعوا النمرة ب5 دراهم. نمشي ناخذ نمره جديدة ونصيفط راجلها التصاور ونشد ديك النمرة نطلقها. صافي، هادشي اللي شاغل بالك. شوف، نمرة راجلها اعتبرها عندي، اليوم غنحضرها لك وغنجيبها لك حتى للدار وغتقضي الغرض. صافي، الله يحفظك. انا بغيتك اليوم تحضر لي النمره. انا دابا بقيت باغي حتى شي حاجه، بغيت غنطلق، بغيت نتشفى فيها، بغيت نشوفها في دارهم غادا جاية حتى هي والناس كيضحكوا عليها وعائلتها كيضحكوا عليها. والله ما تبقى فيها، ياك ما كتجاوبش، انا غنأدبها. شوف يونس، صافي، انت داكشي اللي بغيتي هو اللي غادي يكون. ياك بغيتيها تطلق، حنا غنطلقوها، واش بغيتيها غتعذب، حنا غنعذبوها. المهم النمرة انا راه غنحضرها لك. شوف، عطيني عقلك، انا غنمشي نقضي في غرض وغنجي نلقاك في الدار. صافي، انا ما صافي. عندي فين نمشي، صافي اصلا ما عندي لا لا جوج، صافي، باش غادي نمشي؟ المهم وانا غنمشي نقضي غرض. صافي، الله يحفظك ليا انور، العز ليك. وانا نوريك دابا العقلة، والله ما تبقى فيك، والله الا ما طلقتيش ورجعتي لداركم راني ماشي راجل. نوريك انا، ما تجاوبينيش، ما انت دابا تشوف. وراه خالتك عيطات ليا. واخا، غير ملي عيطت لي اجي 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 اجي، عرفتك موجده ليا شي بيلانتي. واقيلا قهرتك اوليدي. واخا. ارى. لالا. ارى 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 ارى، عييت. هي قضية الوالدة فيها ارى عاوتاني. ويا بحال علمك الله. واخا الوالده. وخالتك عيطات ليا، قالت لي والو تجي طلعي لنا، طلعي للبلاد. قلت لها انت مالك؟ قالت لك راه حق هذيك الارض راه غادي صافي، راه غادي تفاهمنا، راه غادي نبيعوها. ايوا ما فيها بس الوالده، واخا بيني وبينك انا ديك الارض والله ما بغيتكم تبيعوها. واش غندير اوليدي؟ تبقى تما، ما كنستافدوا منها، ما كناخذوا من هاد الزرع، ما كناخذوا حتى حاجه، يبقاو عادوك مستغلينها. وياه، ولكن كتبقى كتشمي فيها ريحه الوالدين وكتربطك تما في ديك البلاصه، مرة مرة عام عامين 3 سنين كنضربوا دوره لتما وهذه. ونمشيو عند خالتك، راه باقا تبارك الله الدار عندها، كاينين وليداتها تما ونشوفوها. ما الارض غتبقى وليدي غير بحال هكاك، ما حنا كنزرعوها، ما حنا خايدين، هذوك الاخرين كيستغلوها. هذا اللي يدير الله خير، ما كاين حتى مشكل. دابا قول لي وقتاش بغيتي تمشي، انا راه ما مساليش مع الخدمة الوالده، ما غنلقى كيفاش ندير باش نمشي معاك. ويلي، قلت زعما نهار السبت تهز الطوموبيل ديالك وتوصلنا، راه نمشيو ثاني في الكار مسخسخين والصودات. والله سير الوالده، واخا ماشي مشكل ماشي مشكل، ولكن بشرط نمشيو السبت، الحد نرجعو بحالنا. ايه، نباتو، ما تقولش ليا ما نباتوش. الوالدة. نباتو اوليدي، نباتو ونشوفوا لحقاش الارض غادي نبيعوها. حنا مع تيسير الله الوالده، حنا مع تيسير الله. مالك؟ ما يمكنش، اش هادشي؟ انت مالك اوليدي؟ وجهك تخطف، انت مالك؟ لا والو والو الوالده. ها؟ والو، سمحي لي، غير شي حاجة الخدمه. المهم ترجع صافي، واخا وجدي راسك، واخا. واخا. صافي الوالده. صافي، سير، الله يلا. يرضي عليك اوليدي، الله يرضي عليك. ويلي، شتو وجهه تخطف، الله يستر يا ربي، تسمعوا خير خلع. ناخذ carte guichet ونديري داكشي اللي بغيت، انا عارفه الكود، نعطي في هذه شي كاملة هاد المرة. منير. لا، لقيتو غير طايح هنايا وبقيت كنشوف. الشريف، لا لا، راه حطيت البزطام بيدي لداخل ومتاكد على انني حطيته لداخل. ما بقاتش قاد داك الفلوس اللي كدي، وليتي بغات دير carte guichet كامله. هنا فلوس. سكتي سكتي بلا هضره خاويه. شوف، انا ديما كنلقى الفلوس ناقصه وكنعرفك باللي انت، حيت كاين غير انا وانت واميمه، اميمة وامي ما عمرها دات لي شي حاجه، ما عمرهم، راه زيادة وخلوق. انت اللي عاد جيتي عندنا جديده، كنقول ماشي مشكل، ما مشاو في خلا، مشاو غير في مرتي. واخا ماشي مشكل، هادشي نحيدوه ياك. دابا ما عندك شي حاجة باغا تعاوديها ليا؟ ما كاين والو، شنو نعاود؟ حتى حاجه؟ ما كاين والو، شنو؟ فكري مزيان. ما كاين حتى شي حاجة منير، واش انا موالفه كنخبي عليك شي حاجه؟ لا، ما كتخبي عليا حتى حاجه. اها، هادشي وهادشي وهادشي. منير. دوي، وهذا؟ انت. ها؟ غنفسر لك. وهذا تفسري ليا، وليتي دابا غتفسري ليا. انت شوف عافاك، انت غتيقني، انت غتسمعني. سمعي، غتهضري معايا وغتعاودي ليا شنو كاين. والله يا منير ترى نقول لك الصراحة ما غاديش نكذب عليك، انت غتسمعني وتيقني، الله يستر عليك. اش غادي نسمع؟ اشنو غادي نسمع؟ خليتي ليا شي ما نسمع. انت اللي خرجتي لي الدماغ ديالي، خرجتي لي العقل ديالي. واش عباد الله عباد الله، دابا هادشي شنو هو هادشي؟ واش نعتبرها خيانة ولا نعتبر؟ انا ما فاهمش هادشي، انا ما فاهمش هادشي. دابا واش غتفهميني ولا غتخليني نرتكب شي جنايه؟ غير قولي لي. انت دابا واحد السيد كنت معاه شحال هادي ياك، وكنت مصوره معاه تصاور غير عاديين، انت راه عارف، راه شحال هاديك الساعة كنت باقي كاع ما تزوجت بيك. وداك النهار ولا كيتلقى ليا في الطريق وتيقول لي تصاورك غادي ندير فيهم فوتوشوب وما شنو غادي ندير لك، وغادي نفارقك مع راجلك الا ما صيفطتيش ليا الفلوس. داكشي علاش وليت كنشفر لك انت. دابا شنو غيخليني، شنو يضمنني على ان هادشي كان قبل ما نعرفك؟ وزايدون يكون كاع قبل ما نعرفك، علاش ما اعترفتيش ليا النهار الاول؟ علاش ما قلتيش ليا النهار الاول ياك سولتك؟ بصح عندك الحق، كان عليا نواجهك وكان عليا نصارحك وكان عليا نقول لك اي حاجة. انا كتبغيو تلصقوا في النهار الاول، النهار الاول خصكم تلصقوا في بنادم ياك. دابا منير اسمعني عافاك، بلا ما دير شي حاجة. دابا انا شنو اللي غيضمني هذا الشيء؟ انت شوف، انت اسمع ال audio ديالو، كان تيهددني وتيقول لي الا ما صيفطتيش لي، الا ما صيفطتيش سربيني سربيني راه غادي سربيني. انت فلوس، القضية ولات فيها الفلوس. كيقول لي الا ما صيفطتيش لي الفلوس راه غادي نشدك تصاورك، غادي نقادهم ونصوبهم ونصيفطهم لراجلك ونبين راسو بلي انت عريانه، وانا والله ما كنت دايرة شي حاجة. دابا رزقي اللي كنت كتهزي ليا كتعطيه هاد الشماتة هذا ياك. منير غير فهمني، والله ما درت شي حاجة. واخا ماشي مشكل، شدي هاد المشقوف ديالك، واخا ماشي مشكل. انت شوف نمشيو ندعيو نديرو اي حاجة، انت غير اسمح لي والله ما خنتك ولا سمعي درت شي حاجة. سمعيني، غنجلسو انا وياك وانا اللي غادي نوريه كيفاش، انا اللي غنوريه بنات الناس كيفاش تضحك عليهم وكيفاش انك تجي وتبتز عباد الله بحال ما هكا، انا اللي غنوريه. وانتي ما غندوزهاش لك، ما غندوزهاش لك، حسابك تالي، مفاهمين انا وياك؟ تسنيني هنا انا جاي. حسبي الله ونعم الوكيل، خرجتي عليا، اشنو درت ليك؟ انا ما درت لك حتى شي حاجة، انا غتزوجت وشفت حياتي وانت داير ليا هادشي كامل، ولكن والله لا بقات فيك، البوليس غنديك ليها والحبس غادي تعاود ترجع لي ان شاء الله. السلام عليكم حبابي، كيف شفتوا معنا القصة ديال اليوم؟ هاد البنت هادي كانت يهددها الصديق ديالها اللي كانت معاه بالتصاور ديالها، بحكم التصاور ما فيهم شي حاجة خايبة، ولكن هو بغى يدير لهم فوتوشوب ويشوهها مع راجلها، ولا كيهددها لدرجة ولات كتشفر راجلها الفلوس باش تجيبهم ليه باش ما يديرش لها شي مشكل. ولا تنقول لها غلطتي، علاش؟ حيت كان عليك تصارحي راجلك وتقولي ليه اشنو كاين باش ما توصلوش لهاد المصلحة كاملة. والحمد لله ربي كبير، راجلها تفهم، وهاد الولد هذا تشد في الحبس خدا العقاب ديالو، حيت القانون فوق الجميع. هذا كيتسمى تشهير، واللي دار لشي واحد شي حاجة بدون الاذن ديالو اولا شي حاجة خايبة راه القانون ما غاديش يرحمه. وكنتمنى لكل وحده تسمع هاد القصة هادي دير بالها وما تثقش في اي واحد. وشكرا لكم والهلا يخطيكم عليا. نتمنى القصة ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش كومونتيرات ديالكم اللي كيزيدوا يشجعونا وتقولوا لي كيفاش جاتكم القصة و les j'aime. وشكرا لكم والهلا يخطيكم علينا.